انا تحديته وما جاوب. هو مو يقول انا صاحب علميه، مو يقول انا صاحب علمية وانا صاحب مكتبه وكذا. هو اصلا كل اللي قدر عليه عيرنا باستكانة شاي والقهوه، قال ضيفتك ضيافة خمس نجوم، ما حد مضيفك اياها، وكانما انا ما عندي بيت مثلا او ما داخل على احد ومضيفني او ما مضيف. خدمة خمس نجوم، غطى على اسبانيا، غطى على مايوركا. شيخ منكوش والله انت شيخ خطير، شيخنا منكوش خطير والله، الشيخ منكوش خطير بالصميم. اخواني انا والله العظيم انا ما لا مهددة ولا شيء، والله لا مهددة ولا شيء، بس وحتى سب والدي ما حكيت عليه، بس مالي دز جماعة خليه يطلع في بث ابو حسن ومدري منو ويعتذر مني. وشنو انت حتعتذر منك؟ فتكاله قديمة حتعتذر منك، ولا كان الاكبش منك اسحق راسه، والله كان من يكون اسحق راسه. منو انت حتى اصعد؟ انت رحت الشخص ضعيف بقد والدك تتهجم عليه، لا عبالك ذاك انا مثل ذاك، لا والله اذا انت رجال تعال تواجه وياي وانت قريب عليه، ما بيني وبينك خطوة 3 دقائق. الله يحفظكم شيخ منكوش. تظل الشيعة على مود الفلوس 700 نفر ذولي كلهم بذمتك اللي ظللت عقولهم برواياتك الفاسدة، على مود ابو رضا يدز لك كم ريال، لو يحيى الكويتي اللي ما نعرف اي جهة داعمته حتى يخلخل عقائد الشيعة.